الحزن على عبد الناصر، 5 ملايين شخصا يودعه، يبكي، يودعه مثواه الأخير. ناصر الذي غير معالم الوطن العربي ونصب مصر ملكة على قلب العروبة. ولد جمال عبد الناصر حسين في 15 من يناير عام 1918 بحي باكوس بالإسكندرية لأب ذو أصول صعيدية. كان ناصر ثوريا منذ طفولته، حتى أنه قاد مظاهرة طلابية ضد الحكم البريطاني عام 1935 وأصيب بجرح في جبينه إثر اشتباكات خلفت شهيدين. وفي عام 1937 تقدم عبد الناصر إلى الكلية الحربية، ولكن الشرطة كانت قد سجلت مشاركاته في المظاهرات المناهضة للحكومة فمنع من دخول الكلية، مما يضطره إلى الالتحاق بمدرسة الحقوق بجامعة فؤاد الأول ليستقيل بعد فصل دراسي واحد وينجح في الالتحاق بالكلية الحربية ليبدأ مسيرة غيرت مستقبل عالم بأكمله. كانت مشاركة ناصر في حرب فلسطين عام 1948 نقطة تحول في حياته، فكتب عن عدم استعداد الجيش المصري: تبدد جنودنا أمام التحصينات، فكانت الهزيمة حافزا له ليبدأ في هذه الأثناء تكوين الضباط الأحرار التي قامت بثورة على الملك فاروق في 23 من يوليو عام 1952. ويأتي محمد نجيب رئيسا أول لجمهورية مصر العربية، ويترأس بعدها جمال عبد الناصر مجلس قيادة الثورة. وفي 17 من إبريل عام 1954 تولى جمال عبد الناصر رئاسة مجلس الوزراء، واقتصر محمد نجيب على رئاسة الجمهورية، إلى أن جرت محاولة لاغتيال جمال عبد الناصر على يد الإخوان المسلمين عندما أطلق عليه رصاص أحد أعضاء الجماعة وهو يخطب في ميدان المنشية بالإسكندرية في 26 من أكتوبر عام 1954. وثبت من التحقيقات مع الإخوان المسلمين أن محمد نجيب كان على اتصال بهم، وأنه كان معتزما تأييدهم إذا ما نجحوا في قلب نظام الحكم. وهنا قرر مجلس قيادة الثورة في 14 من نوفمبر عام 1954 إعفاء محمد نجيب من جميع مناصبه، على أن يبقى منصب رئيس الجمهورية شاغرا، وأن يستمر مجلس قيادة الثورة في تولي كافة سلطاته بقيادة جمال عبد الناصر. وفي 14 من يونيو عام 1956 انتخب جمال عبد الناصر رئيسا للجمهورية بالاستفتاء الشعبي وفقا لدستور 56 أول دستور للثورة. وفي 22 من فبراير عام 1958 أصبح جمال عبد الناصر رئيسا للجمهورية العربية المتحدة بعد إعلان الوحدة بين مصر وسوريا، وذلك حتى مؤامرة الانفصال التي قام بها أفراد من الجيش السوري في 28 من سبتمبر عام 1961. أدت سياسات عبد الناصر المحايدة خلال الحرب الباردة إلى توتر العلاقات مع القوى الغربية الذين سحبوا تمويلهم للسد العالي الذي كان عبد الناصر يخطط لبنائه، ورد عبد الناصر على ذلك بتأميم شركة قناة السويس عام 1956، ولاقى ذلك استحسانا داخل مصر والوطن العربي. وبالتالي قامت بريطانيا وفرنسا وإسرائيل باحتلال سيناء، ولكنهم انسحبوا وسط ضغوط دولية، وقد عزز ذلك مكانة عبد الناصر السياسية بشكل ملحوظ. ومنذ ذلك الحين نمت شعبية عبد الناصر في المنطقة بشكل كبير، وتزايدت الدعوات إلى الوحدة العربية تحت قيادته، وتحقق ذلك بتشكيل الجمهورية العربية المتحدة مع سوريا عام 1958. وفي عام 1962 بدأ عبد الناصر سلسلة من القرارات الاشتراكية والإصلاحات التحديثية في مصر. وعلى الرغم من النكسات التي تعرضت لها قضية القومية العربية بحلول عام 1963 وصل أنصار عبد الناصر للسلطة في عدة دول عربية، وقد شارك في الحرب الأهلية اليمنية في هذا الوقت. بدأ ناصر ولايته الرئاسية الثانية في مارس عام 1965 بعد انتخابه بدون معارضة، وتبع ذلك هزيمة مصر من إسرائيل في حرب الأيام الستة عام 67، واستقال عبد الناصر من جميع مناصبه السياسية بسبب هذه الهزيمة.
ولكن تراجع عن استقالته بعد مظاهرات حاشدة طالبت بعودته إلى الرئاسة. وبين عامي 1967 و 1968 عين عبد الناصر نفسه رئيسا للوزراء، وشن حرب الاستنزاف لاستعادة الأراضي المفقودة في حرب 67، وبدأ عملية عدم تسييس الجيش، وأصدر مجموعة من الإصلاحات الليبرالية السياسية. وفي 28 من سبتمبر عام 1970 توفي جمال عبد الناصر، الذي يعتبره مؤيدوه في الوقت الحاضر رمزا للكرامة والوحدة العربية والجهود المناهضة للإمبريالية، ويصفه المؤرخون واحدا من الشخصيات السياسية البارزة في التاريخ الحديث في الشرق الأوسط والقرن العشرين.